في الفيديو اللي فات شفنا الكا فاش كتكون عندنا واحد لا ليبراسيون توتال ديال لي زابور والنيميرير يعني الفلوس شفنا لي زيكريتور كونطابل اللي كيداروا. دابا غنشوفو الكا فاش كيكونوا عندنا دي زابور اون ناتور. Le 1-1 2019, la société Sodex constituée avec un capital de 1 million de dirhams divisé en actions de 100. Les apports sont constitués par واحد l'immeuble estimé à 100 000 dirhams, عندنا واحد terrain de 50 000 dirhams, واحد الفond de commerce, واحد الماتériel de transport, des marchandises estimées à 100 000, et عندنا des apports en numéraire de 300 000 يعني الفلوس. Et le 1 et le 10-1 2019, la société règle par chèque des frais de constitution de 10 000 dirhams. Travail à faire, passer les écritures nécessaires et présenter le bilan de la société le 10-1 2019. Donc, toujours le compte 34 la société compte d'apport en société, يعني باش كنديرو la souscription de capital, en contrepartie عندنا le capital social, يعني بنفس المونطون, et في les billets كنديرو la souscription des apports, يعني la promesse ou l'engagement أن ديك les associés راه يجيبو لنا هاد les apports. En contrepartie, فاش كتكون la réalisation de les apports, كنسولديو لو كونت associé compte d'apport. الفرق اللي كاين قبيله درنا في الديبي درنا الكونت بنك حيتاش كانوا عندنا دي زابور او نيميرير، مي في هاد لوكا عندنا دي زابور اون ناتور اللي هما فون دو كوميرس. عندنا واحد تيران نو، عندنا واحد الباتيمون، عندنا واحد الماتيريال ترونسبور، عندنا دي مارشانديز، اي اون بليس عندنا واحد الكونت بنك، عندنا واحد لا سوم دارجون، عندنا واحد لي زابور اون نيميرير. دونك كنزيدو لو كونت بنك بديك لا سوم ديال لي زابور اون نيميرير. في لي بيلي كنديرو لا رياليزاسيون دي زابور. عندنا واحد البيمون ديال لي فري دو كونستيتيسيون، دونك كونت 21/11. باغ كونطخ اون كونتربارتي ديال لا بنك حيتاش تخلص باغ شيك. دونك لو بيلون ديال لا سوسيتي في لو 10/1 2019 غيكون هو هذا. عندنا دي فري بريليمينير، دي فون دو كوميرس، بيان سور كنقصو ديك في الكونت بنك ما كنديروش 300,000 حيت كنحيدو ديك لي فري اللي تخلصوا، وهنا في هاد لوكا عندنا هما 10,000 دونك كتبقى لنا غير 290,000. هادو لي كا لي بلي سامبل. دابا غنشوفو فاش كيكونوا عندنا دي زابور غاتيتخونيغو، يعني فاش كيدخل معنا واحد لاسوسي وكيجيب لونتربريز ديالو ولا كيجيب لي بيلون ديال الشركه ديالو. نشوفو اكزومبل. Le 5-1 2019, la société anonyme X a été constituée avec un capital de 300 000, composé de 3 000 actions et de 100 000 100 dirhams l'action. La valeur unitaire de l'action est 1000 dirhams par transformation de l'entreprise individuelle de M. Mohamed. Le bilan de l'entreprise de M. Mohamed le 31/12/2018 يعني في l'exercice اللي فات كان هو هذا. كانوا عنده دي فري بريليمينير، واحد الفون دو كوميرس ب 10,000، واحد التيران ب 10,000، واحد الكونستركسيون ب 40,000، دي مارشانديز ب 12,000، كانوا عنده دي كليون 10,000 et دي كليون دو ب 6500. يعني كان داير دي بروفيزيون على واحد لي كليون دو. كان عنده واحد لاسون في لا بنك دو 13,000 اللي كانوا عنده دي ديت اونفير دي فورنيسور ب 25,000. قالوا لنا بلي لا اس ا reprend les éléments ديال لاكتيف et le passif après l'évaluation. l'évaluation ديال هاد لي éléments ديال لاكتيف دو مسيو محمد باغ ان كوميسيون كونت، يعني فاش كنديرو فاش كيجيب لنا لونتربريز ولا لاكتيف ديالو يعني ديك لي بيان اللي عنده، من طبيعه الحال الشركه كتولي دير لهم كتعين واحد الخبير اللي كيولي يقيم داكشي اللي جاب، كيولي يدير ليفالياسيون ديال داكشي اللي جاب. Après ما دار ان كوميسيون aux apports ليفالياسيون ديال هاد لي بيان، لقى بلي الفون دو كوميرس لا فالور ديالو هي لي كونستركسيون لا فالور ديالهم بقات هي. باغ كونطخ لي تيران زادو، لي تيران كانوا دايرين غير 10,000 فاش جبنا البيلون، مي ابري ليفالياسيون ولاو دايرين 20,000. يعني الكوميسيون aux apports استيما ديك لا فالور ديال لي تيران طلعت. عندنا لي مارشانديز ب 12,000، عندنا لي كليون ب 15,000. هو كان جايب لي كليون ب 10,000، ما مكونستاتيش عليهم دي بروفيزيون، وكانوا عنده دي كليون دو اللي مكونستاتي عليهم دي بروفيزيون ب 6500. لا سوم ديال هاد لي دو كونت يعني لي كونت كليون دو هي 16500. مي الكوميسيون aux apports استيما بلي او بيغ غنخسرو معاهم 1500 درهم. هادشي علاش دار لي كونت كليون ب 15,000، قال في اقصى الحالات غنخسرو معاهم 1500 درهم. اي بوغ لا بنك دونك راه جايب فلوس، ما عندنا ما نيفاليو فيهم. دونك قالنا بلي مسيو محمد estime des provisions sur ses clients à 500 dirhams et elle s'engage à payer le reliquat en cas de difficulté de paiement.
نشوفوا هاد l'information après. عطاونا les états des créances apportés par monsieur Mohamed à la société X. هنا monsieur Mohamed كان ديجا مكونستاتي دي بروفيزيون على monsieur C et monsieur D ب 400 و 100 يعني توتال هو 500. مي باغ كونطخ هاد الكليون A هاد الكليون B ما كانش مكونستاتي عليهم دي بروفيزيون. مي فاش جاب البيلون ديالو لا سوسيتي لونتربريز قررت انها تكونستاتي دي بروفيزيون على هاد لي كليون اللي ما كونستاتاش هو عليهم دي بروفيزيون. بوغ الكليون A كونستاتات واحد البروفيزيون ديال 600 درهم. بوغ الكليون بي واحد البروفيزيون ديال 400 درهم. يعني كنسالوه 6000 وعلى الاقل غيرد لنا واحد 5400، وهذا كنسالوه واحد 4000 وعلى الاقل غيرد لنا واحد 3600. يعني غنخسروا معاه او ماكسيموم نخسروا معاه واحد 400 درهم. اي بوغ الكليون سي او دي ديجا كان مكونستاتي عليهم سي محمد دي بروفيزيون، خليناهم هما التوتال ديال هاد لي بروفيزيون اللي دارت الشركه واللي جاب مسيو محمد هو 1500 درهم. لاحظوا بلي راه ما كيفوتش ديك ليفالياسيون اللي دار الكوميسيون غوزابور. الكوميسيون غوزابور كان عندنا التوتال ديال لي كونط كليون اي لي كونط كليون دو هو 16500. هو استيما كوم كوا بلي غنخسروا معاهم او ماكسيموم 1500 درهم. دونك سي نورمال لي بروفيزيون اللي غدير لونتربريز ما خصهمش يفوتوا ديك المونط. Le 5/5/2019, le client a versé à la société 5800 pour solder son compte. يعني حنا كنا دايرين هالكليون حنا كنا دايرين اننا على الاقل غيرد لنا 5400 درهم، هو رد لنا 5800 درهم. حنا كنا دايرين واحد البروفيزيون ديال 600 مي خسرنا معاه غير 200 درهم. دونك سي بون. بوغ الكليون بي لو 26 صيفط لنا واحد شيك ب 3000 au profit de la société pour solder son compte. كنا كنسالو 4000 عطانا غير 3000، يعني خسرنا معاه 1000 درهم. باغ كونطخ حنا كنا مقسمين واحد البروفيزيون غير ب 400 درهم. عندنا الكليون سي règle par virement bancaire 3800 pour solder son compte. هاد الكليون سي ديجا كان كونستاتي عليه مسيو محمد واحد البروفيزيون ب 400 درهم. كنا كنسالوه 3400 وردنا 3200، يعني خسرنا معاه غير 200. بوغ الكليون دي خلص اون اسبيس واحد لا فالور ديال 2900 درهم باش يسولدي الكونط ديالو. باغ كونطخ كنا كنسالوه 3000 درهم، يعني خسرنا معاه يعني كنسالوه 3100 درهم ماشي 3000 درهم، كنخسروا 3100 درهم، يعني خسرنا معاه 200 درهم. مي هاد الكليون ديجا كان كونستاتي عليه مسيو محمد كان كونستاتي عليه واحد لا بروفيزيون ب 100 درهم الوغ كو خسرنا حنا معاه 200 درهم. كنجيو كنلقاو بلي قالنا مسيو محمد يعني اون كا دو ديفيكولتي دو بايمون هو كيتونجاجا باش يخلص ديك لو غوليكا. غنشوفو حنا نشوفو لامباكت ديال هاد لانفورماسيون ديال هاد لوبيراسيون بلي زيكريتور كونطابل. دونك قبل ما ندوزو لي زيكريتور نديرو ليفالياسيون ديال ديك لي زابور اللي جابنا. كناخدو بيان سور لا فالور اللي عطانا الكوميسيون او زابور باش نحسبو السيتوياسيون نيت ديال مسيو محمد باش نعرفو شحال من اكسيون غنعطيوه. عندنا ليفالياسيون ديال لي زابور اون ناتور. فون دو كوميرس 10000، construction 40000، terrain 20000 يعني لا فالور اللي عطانا الكوميسيون او زابور. لي مارشانديز 12000، كليون 15000، بنك 13000. لا سوم ديال هادشي هي 110000. كنقصو منها لي 25 ديال لي ديت فورنيسور كتعطينا هي 85000. دونك لي زابور بيور سامبل هما 85000. دونك لو نومبر ديال لي زاكسيون اللي غنعطيو لمسيو محمد هما 85000 على لا فالور اونيتير ديال لاكسيون، يعني غنعطيوه 850 اكسيون. قالولنا بلي لي زوطخ اكسيونير apporte la somme de 215 000 par versement au compte bancaire de la société avec le paiement de les frais de constitution de 9 000 par chèque bancaire. Nous avons les écritures comptables. Toujours le fameux compte 3461 associé compte d'apport en société pour 300 000. Le capital social, en contrepartie, il y a le capital social, libellé souscription d'apport ou la promesse d'apport, l'engagement. Et après كنديرو لا كونترباساسيون ديال لو كونط 3461. هنا غنديرو بعدا ديال مسيو محمد اللي جاب لنا واحد لي بيان واحد لي زابور اون ناتور، جاب معاه واحد لي ديال الفورنيسور. كنديرو حتى لي بروفيزيون لي كونستاتات الشركه. في ديك الطابلو اللي شفنا لقينا بلي التوتال ديال لي بروفيزيون لي كونستاتات الشركه و لي بروفيزيون اللي جاب مسيو محمد هما 1500 درهم.
ضروري خصهم يبانو في لي زيكريتور كونطابل. عندنا الفون دو كوميرس، عندنا دي كونستركسيون، عندنا لي تيران نو، عندنا دي مارشانديز، عندنا دي كونط كليون ب 10000، عندنا دي كونط كليون دو 2 ب 6500، عندنا ديك لا سوم ديك المونطون ديال لارجون اللي جاب معاه، يعني ديك لا سوم اللي كانت في البنك اللي كانت في لابنك. اي كنديرو في لي بيلي لا رياليزاسيون دي زابور دو مسيو محمد. يقالوا لنا بلي واحد لي زاكسيون واحد اخرين حتى هما جابوا واحد لا سوم دارجون ديال 215000، دونك حتى هي خصها تبان في لي زيكريتور كونطابل، حيت التوتال ديال 215000 و 85000 هو 300000، يعني المونطون ديال الكابيتال. اي بيان سور كنديرو لي زيكريتور ديال البيمون ديال لي فري دو كونستيتيسيون. قالوا لنا بلي خلصوا باغ شيك بونكير واحد المونطون ديال 9000. دونك هادو هما لي زيكريتور اللي كيداروا لو 5 ابري غنشوفوا لي زيكريتور اللي كيداروا على لي كونط كليون ديال مسيو محمد. قالوا لنا هنايا بلي هاد لي زانفورماسيون قبيله بلي لو كليون ارا فيرسا لا سوسيتي، يعني في لو 5 واحد المونطون ديال 5800 باش يسولد الكونط ديالو. عندنا لو 26 لو كليون ادريس باغ شيك واحد 3000، ميم كا بور لو كليون سي. نشوفوا لي زيكريتور كونطابل ديال هاد لي زوبيراسيون. قالوا لنا بلي مسيو خلصنا باغ شيك ولا باغ فيرمون واحد لا سوم ديال 5800، حنا كنا كنسالوه 600 وخلصنا 5800، يعني خسرنا معاه 200. باغ كونطخ حنا كنا دايرين واحد البروفيزيون ديال 600، يعني كنا مقسمين كوم كوا غنخسروا معاه 600 مي خسرنا معاه غير 200. دونك سي بون، يعني في لي زيكريتور كونطابل كيكون عندنا الكونط بونك، يعني خلصنا باغ فريمون بونكير، عندنا الكونط 61 بيرت سور كريون سي ريكوفرابل، اي كونتربارتي الكونط كليون. حيتاش صافي خلصنا هاد البروفيزيون ولات سون اوبجي، يعني كان انوليو لا بروفيزيون على مسيو. عندنا في لو 26 مسيو بي عطانا 3000 الوغ كنا كنسالوه 4000، يعني خسرنا معاه 1000 درهم، الوغ حنا كنا دايرين واحد لا بروفيزيون غير ديال 400 درهم. هاد لا بروفيزيون اللي كنا دايرين كان انوليوه. عندنا الكليون دي بليتون كليون سي كنا كنسالوه 3400 وعطانا 3200، يعني خسرنا معاه 200. نفس لي زيكريتور غير هنا في عاوت الكونط كليون كنديرو كليون دو 2، حيت هادو هما لي كليون اللي كان جايب معاه. هادو هما لي كليون الى عقلتو في البيلون كان عندنا كليون لي كونط كليون، كانوا عندنا لي كونط كليون دو 2. هاد لي كليون دو 2 ديجا كان مسيو محمد مكونستاتي عليهم دي بروفيزيون. هادشي علاش كنديرو هاد الكونط 34 ماشي الكونط 34 21، يعني الكونط ديال لي كليون دو 2. اي ابري كنديرو لانيلاسيون ديال البروفيزيون اللي كان مكونستاتيها ديجا مسيو محمد ب 400 درهم، حيتاش ولات سون زوبجي. صافي خلصنا، خسرنا معاه 200 ومسيو محمد كان داير عليه واحد البروفيزيون ديال 400 درهم. دونك سي بون، ماشي حنا درنا هاد البروفيزيون، حنا غير خديناها من عند مسيو محمد حيت هو ديجا اللي كان دايرها. هنا في لو 18 قالوا لنا بلي لو كليون دي خلصوا نسبيس 2900 درهم باش يسولدي الكونط ديالو. الوغ هنا كنسالو حنا 3100 درهم، ومسيو محمد كان كونستاتي عليه واحد لا بروفيزيون ديال 100 درهم. اش كتعني هاد لي مونطون؟ كيعني بلي مسيو محمد كان ميستيمي كوم كوا على اقصى تقدير غنخسروا معاه 100 درهم، يعني على الاقل غير ردنا 3000 درهم، الوغ كو هو ردنا 2900 درهم. يعني بروفيزيون ديال مسيو محمد ماشي هي هذيك. شكون اللي غيتحمل المسؤوليه في هاد لوكا؟ بيان سور هو اللي غيتحملها. ديجا هنا في لي دوني قالوا لنا بلي مسيو محمد كيتونجاجا انه يخلص لو غوليكا اون كا دو بيمون، اون كا ديال ديفيكولتي ديال البيمون. نشوفوا لي زيكريتور كونطابل ديال هاد لي زانفورماسيون ديال هاد لي زوبيراسيون. عندنا كليون دو 2 3100 خلصنا غير 2900. البيرت اللي خسرنا معاه هي 100 حيت لا سوسيتي ما سوقهاش. علاش ما سوقهاش؟ ماشي هي دارت لا بروفيزيون، هي بقات محافظه على ديك لا بروفيزيون اللي دار مسيو محمد. انت سيدي استيميتي كوم كو غتخسر معاه 100 درهم، سي بون ماشي مشكل، غنخليو 100 في البيرت كريونس، في البيرت سور لي كريونس اي ريكوفرابل. مي قلتي لنا بلي حيتاش درتو لا سوم ديال هاد لارجون، هاد لا سوم ديال هاد لي دو مونطون هي 3000، وهنا عندنا 3100، يعني برانسيپ لا بارتي دوبل. باقي واحد الكونط ناقص. هاد الكونط ناقص
اللي ناقص هو 34 compte courant des associés débiteurs. C'est un compte ديال l'actif circulant يعني ديال les créances وبما أن monsieur محمد c'est un associé كنستعملو le compte courant des associés débiteurs يعني l'entreprise كتسال monsieur محمد 100 درهم اللي تونجاجا يخلصها en cas de difficulté de paiement. et c'est le cas حيتاش هو كان اسمي واحد البروفيزيون ديال 100 درهم الوغ حنا خسرنا معاه 200 درهم دونك خصو يخلص لا ديفيرونس. كنديرو لانيلاسيون ديال البروفيزيون اللي كان داير حيتاش ولات سون اوبجي، اي كنديرو المونطون ديال 100 درهم اللي خلصنا فيه مسيو محمد، خلصنا باغ بنك، دونك دخلتنا واحد 100 درهم في سميه في الكونط بانكير اللي بسميه الشركه. دونك هذا واحد الكاشي شويه كومبليكي، ماشي كومبليكي مي خصو غير شويه الكونسونطراسيون وتفهموا لا لوجيك ديال لي زيكريتور كونطابل.